دير تعقيب إضافي السيد النائب. شكرا السيد الرئيس، السيد الوزير، ملي هاد الشي اللي كتقول واقع كلو، علاش المديريات كلها كتغلي والأكاديميات ورجال التعليم صباح مساء خارجين في وقفات واعتصامات، لماذا هذا الأمر؟ السيد الوزير، ملي بغيتو ديرو هاد الشي ديرو ليه أساس تنظيمي واضح، أنتما خرقتو الأساس التنظيمي وهي المذكرة الإطار. ثانيا، جيتو للغرفة الثانية التزمتو بأن الناس اللي غيشاركو في الحركة الوطنية والجهوية والمحلية كلهم غيتساواو على أساس الاستحقاق، ما تمش هاد الشي. السيد الوزير، مقاربتكم مقاربة أحادية ترتب عليها ظلم كبير بالنسبة للأساتذة، راه كاين اللي قضى 30 سنة وعندو 200 نقطة وما انتقلش، وكاين اللي انتقل ب 15 نقطة، كيف يعقل هذا؟ السيد الوزير، أنتما مطالبون بأنكم تصححوا هاد الوضعية، وإلا فإن الدخول المدرسي ما غيكونش كيف كتمناوه، انتما كتقولوا غيكون استثنائي، فعلا غيكون استثنائي ولكن بطريقة أخرى، إيلا اعتبرتو هذا تهديد لكم ذلك، ولكن كنقول لكم الحقيقة الآن المغرب يغلي برجال. شكرا، تعقيب.